تعاضد المجتمع الشمالي الشرقي سوية في مرارة أو حلاوة حياتنا. هذا ما قالته دوريس هاربر ألين. ذكريات نيو تاون. كانت منطقة نيو تاون الواقعة في الركن الشمالي الشرقي من هاريسونبرغ عبارة عن منطقة من الشوارع المتشابكة المألوفة للمجتمع الأفريقي الأمريكي الذي عاش هناك. يتذكره السكان الحاليون بكونه مكان مليء بأشجار الفاكهة والحدائق مزدان بالزهور، لكنه يفتقد إلى الأرصفة. كان مجتمعاً يفتقر إلى وسائل الراحة المادية، ولكنه عوض عنها بعلاقات قوية. لقد كان الجميع يعرف الجميع، وكان الناس يعتنون ببعضهم البعض. كانت منطقة نيو تاون بيتاً لهم. خارطة لمنطقة الشمال الشرقي سنة 1961. نيو تاون كما كانت. كانت مدرسة لوسي اف سيمز في قلب منطقة نيو تاون، وهي حي في شمال شرق مدينة هاريسونبرغ، ذات مزيج حيوي من البيوت والأعمال التجارية. إذا تجولت في أنحاء نيو تاون فستجد محل لبيع الآيس كريم، ومتاجر بقالة مثل متجر مس لينا، ومطاعم مثل تشيكن شاك، وصالون حلاقة تانكن. وكان هناك أيضاً غرف شاي مثل غرفة جونسون، حيث كان الزبائن يرتدون ملابس أنيقة بعد ظهر يوم الأحد، وكذلك الرواق الشهير الذي كان يضم قاعة بلياردو وقاعة رقص وصالة ألعاب. في أواخر العشرينيات والثلاثينيات من القرن الماضي أقام نادي بلو سيركل أو الدائرة الزرقاء حفلات عيد الميلاد لأطفال الحي. في الصورة على اليمين متجر مس لينا، في الصورة في الوسط كنيسة بيثل AMA، والصورة على اليسار نادي بلو سيركل أو الدائرة الزرقاء. جو وأنيتا وكاري راي كاري في كنيسة جون ويزلي. تقول روث أم توليفر: كان الناس يرتدون قبعاتهم يوم الأحد، وكانوا يرتدون قفازات بيضاء. كان هندامهم يبلغ حد الكمال. حياة الكنيسة. إلى جانب مدرسة لوسي اف سيمز، كانت الكنائس المحلية في قلب حياة المجتمع. كان الناس يمشون من جميع أنحاء المدينة لحضور القداس في كل من كنيسة بيثل AMA، وكنيسة جون ويزلي، وكنيسة الميثودست الموحدة، والكنيسة المعمدانية الأولى، وكنيسة بعثة المنونايت. وكان الناس من نساء ورجال وأطفال يصلون في أفضل هندامهم ليوم الأحد. كان أفراد المجتمع يحتشدون سوية في هذا اليوم للعبادة، بغض النظر عن المسافة التي كان عليهم أن يقطعوها. وبالنسبة لأعضاء الكنيسة الذين كانوا مرضى للغاية ولا يمكنهم الحضور، كانت أسماءهم تدرج في البرنامج ويذكرون في الصلاة. الحياة الاجتماعية. كانت غالبية التجمعات الاجتماعية في نيو تاون تقام في منازل الحي، وكانت حفلات الحدائق البهيجة تقام غالباً في حدائق الناس. اشتهرت حفلات الحدائق بأضوائها المعلقة الساطعة والمغنين
والآيس كريم المصنوع في البيوت وساندويتشات لحم الخنزير والصحبة الجيدة. كما أمضى سكان نيوتاون أيام الصيف في الاسترخاء في الأماكن العامة مثل مسبح هاريس، والذي تم بناؤه بفضل الرؤية والقيادة في جمع التبرعات للسيد كينيث فرانسيس، وهو رجل أعمال أفريقي أمريكي من المنطقة. تصف روث أم توليفر أعز ذكرياتها عن نشأتها بأنها ذكريات هاريسونبرغ، حيث كانت واحدة من المجتمعات التي كنت تشعر فيها بالأمان.